عندنا دعاية ألبوم. خبرنا تفاصيل هيدا الألبوم، عرفنا في 12 أغنية، ومني أنا يعني أنت حاطط منك. كلني حاطط، كلني بالألبوم بصراحة. ألبوم انعمل بإيدي ومن قلبي. وليش مني أنا؟ لأنه أنا تدخلت فيه خلال هالسنتين تحضير للألبوم بكل التفاصيل، إن كان بالكلام، إن كان باللحن، إن كان بالتوزيع، إن كان حتى بالإنتاج، لأنه شركة إنتاجي اليوم عم تنتجها تي ستارت. هاي مجموعة قصص ومشاعر. عمل بيشبهني على كل الأصعدة، بيقربني إذا بدك فنيا كتير. في عدة ألوان موسيقية، رايحين بين ال neo disco، عاملين lo-fi، عاملين Afrobeat، عاملين اللون اللي يعرفوني فيه العالم القديم. في غنية بتذكرهم بأغاني لإلي قديمة. حلوين مثل ذكرياتنا وجداد مثل أحلامنا. صار له فترة خالص، بس لساتنا عم نشتغل على موضوع ال marketing، that's why أخذ معنا هالوقت، لأنه الأحداث اللي عم تصير بالعالم كل ما عم بيصير في release عم يصير في مشكلة، so عم ندرس كل خياراتنا. يا رب. لك عم تحضروا للألبوم؟ والله تقريبا 2.5 سنة. رح ينزلوا كل 12 أغنية مع بعض أو لا، الغنية الأغاني مش رح ينزلوا drop كامل، لا، رح يكونوا مقسمين لستة chapters، couples، رح ينزلوا اثنين اثنين كل فترة تباعا. أول غنيتين رح يكون اسمها، أول غنية رح يكون مزعلة وقمر قمر، كمان من الأغاني المزعلة، غنية ما بعرف، إن شاء الله الناس تحب. مين مزعل؟ لا هلا هيك عم تحرقي لي هيدي. بيعرفوا قريبا بعد قمر قمر عرفنا، بس مين مزعل؟ ان شاء الله الحمد لله مش مزعل حدا. بس اليوم كمان الحلو والهيك ال original اذا بدنا نقول، ال poster كمان تبع مني انا، يلي هيك بالشعر الطويل. هو الشعر طويل. مفلوت. اصلا في music video مصور انت شوي. عاملين، ايه، عاملين هيك، عاملين كذا قصة. ما هو شعري طويل، عم بستثمره بكل الاشكال قبل ما اقصه، يعني قبل ما نقص. ألبوم مني أنا، ناصيف زيتون، قريبا.